والله الخدمات يعني فد موضوع كلش مهم لكل الشعب العراقي، لانه احيانا لما يحكونك بالتلفزيون يقولوا لك تركه من النظام السابق، هذا صحيح كان اكو هوايه يعني نقص بالخدمات وحصار وكذا، بس يعني صار 19 سنه لما تغير نظام الحكم، واعتقد هاي فتره يعني كلش طويله، يعني لازم تصير بنى تحتيه كلها تنعاد من جديد، كان ممكن يسوون هذا الشيء. يعني هسه ابسط شيء مثلا عندك ازمه الازدحام، يعني واحد يطلع ويا عائلته ويا اصدقائه ما يقدر يطلع، يعني واسه كله يروح، لان يطلع يظل ساعتين ثلاثه نام بالازدحام، هي مسافه كلها ما بها 10 كيلومتر. المدارس عندنا، التعليم بصوره عامه يراد له حقيقه يعني اعاده هيكله، اعاده بناء، تعليم معاناه، زين. الخدمات الصحيه حدث ولا حرج، المستشفيات الحكوميه يعني اغلبها تعبانه، زين. المستشفيات الاهليه مكلفه جدا لاكثر الناس، يعني ما يقدر هو يعني يوفر مبلغ كبير على مود يروح المستشفى. فيعني مع الاسف العراق بلد خير والحمد لله، بس هذا الخير الناس محرومه من عنده، يعني هواي الناس تعاني، اغلب الناس. يعني هذا العراق العريق، هذا بلد التاريخ والحضاره، يعني ليش عندنا نسبه الاميه من اعلى نسب الاميه بالعالم؟ زين، يعني هذا فد شيء واحد حقيقه يعني يتاذى ويتاثر من يسمعه. بلد تاريخ، بلد حضاره، دائما اقول اصدقائي وللاسف دائما احكي ويا اصدقائي اقول لهم احنا العراقيين عايشين بامجاد الماضي. احنا حضاره بابل، احنا حضاره كذا، احنا بس تجي الواقع الحالي دول صارت 30 40 سنه من نشات ومن تاسست وطلعونا وراحوا ما شاء الله، واحنا نرجع لورا. فانا برايي يعني نتمنى من الاخوه السياسيين، يعني تعرف المفكرين شو تريد تسمي يعني انه يشتغلون في شغل يرضي الله، ويقدمون، يعني هذا البلد مظلوم، هذا الشعب مظلوم، لازم ينصفوه. لا تقول لي ماكو يعني امكانيه، لا تقول لي ماكو مثلا يعني ثروات، لا بالعكس من اغلى بلدان العالم، زين. بي ما شاء الله عندك الايدي العامله العراق بي هواي طاقات، خبرات، عقول، شهادات، كل شيء، موارد طبيعيه، هذا النفط كله خليه على صفحه. غير النفط عندك خير من الله، فممكن العراق يكون فعلا من احسن بلدان العالم ويستعيد دوره بالمنطقه، بس شنو لازم ناس تشتغل، ناس تخاف الله، وناس ترضي ضميرها. اسال الله التوفيق ان شاء الله للشعب العراقي ولكل شعوب العالم. موضوع الخدمات ما شاء الله احنا بالعراق خدمات ما عندنا، كهرباء ماكو، والمولد لازم كله على المولدات، المولد ما يشغل الصوبات الكهربائية، والشريحة الفقيرة اللي ما يقدر يسحب مولد لازم يسحب 20 أمبير، يلا تشغل له صوبة كهربائية. زين، هاي الشريحة اللي ما عندها والناس الضعيفة الفقيرة اللي هو الدولار صعد، منين يشغل صوبات بعد؟ منين يقدر يشغل صوبة؟ ما عنده إمكانية. ومجال الكهرباء والخدمات كلش ضعيفة طبعا بالعراق، وماكو سلبية، ماكو أي كهرباء، احنا عندنا الكهرباء كلش ضعيفة. واحنا شو نقول، ناشد الدولة الكهرباء شوية، تحسين الكهرباء تحسنها، وتنتبه على الشريحة الفقيرة، الناس الضعفاء، الشباب اللي ما عندهم فرص عمل لحد الآن، لا فرص عمل لا تعيينات.